شاء الله تكونوا كثير مناح وانتم بتشوفوا هذا الفيديو. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وبلعبة روبلوكس، واليوم مهمتنا إن نحن رح نروح على أكبر متحف بالعالم، وعندنا مهمة سرية واللي هي نسرق أغلى وأثمن وأكبر جوهرة بالعالم. هي هي فكرة الفيديو لليوم، لكن قبل ما نبلش هذا الفيديو ما تنسوا انكم تشتركوا تحت بالقناة، تضغطوا زر ال like وتفعلوا زر الإشعارات لحتى بس أنا أنزل فيديو أنتم مباشرة تعرفوا. وبس خلوكم هلا مع الفيديو. subscribe يا غليم. هلا، oh my God، شو صاير ب skin ي؟ ليك جواد؟ شو هيك؟ يا جماعة skin ي معلق مدري شو، ليكو شعر فوق شعر فوق ثياب، ليكو الايدين. جاهز المهمة اليوم؟ yep. حلو. اليوم مهمتنا يا جماعة واللي هي سرقة أكبر متحف بالعالم وأكبر مجوهرة بالعالم. لك yep yep، في هون أكبر جوهرة بالعالم. لك المنظر، لساتني عم برقص، صار في عندي خلل بالهيكل العظمي. خلص يلا تعال خذ وراي. يلا يلا يلا. اليوم انا يا جوجي رح دلك على طريقة للسرقة، ماشي؟ okay ماشي. ليك انا شايفة انه من هون الطريق بداية. يلا يلا يا رمروم، يلا يا رمروم، يلا يا رمروم. نار جوجي يا حلوة. اوعك توقعي. انا اللي بوقع؟ عيب. اوعك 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 اوعك. wow wow يا جماعة. ريما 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 help، ريما help. لا تقولي وقعت. ليكي ليكي وين واقف. استنى استنى استنى، خليك واقف شوف وينك. من جوا من برا واقف. ياي تعال تعال فوت تعال. لا لا توقع جوج. وش كيف؟ تعال يلا الحقني الحقني، انا طالعة لفوق، بدنا نسرق المبنى من فوق، checkpoint. شو هذا؟ يلا يلا انا طالع انا طالع. oh my God، انا نطيت على الفخ، نط نط يا baby نط، فكرته انه هيك عرفت؟ ريما انت لازم تفكري خارج الصندوق، تعي الحقيني هيك الواحد بينضل. ماتت ولا ليك جوجي كمان ماتت. فرط. استنوا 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 استنوا، كل سلاسة. checkpoint. A few moments later. لا لا لا. okay جوجي شو في هون؟ اوعك من هدول. يلا. Oh my God. ليش على اخر وحده دائما؟ انا عم نط عم نط والله العظيم عم نط على طول صح. يلا. اي انا بنبح صوتي بروبلوكس يا جماعة. جوج ليكو جوج. لك انا كمان. wow اوه كفو كفو رمروم. اوه هون عندنا رفيقنا بده يساعدنا لننزل. اوه يلا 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 ان شاء الله ننزل. زدت لنا الحبلة، يلا انا نازل. وش نزلت وراك. صرنا جوا المبنى. اوه بلشوا افخاخ الليزر. اوعك اوعك لا تشلشني يا جوش، والله منك والله منك، كشفونا كشفونا هلا لانه دقيت الليزر. اوه في كاميرات في كاميرات ريما، في كاميرات. لا تقولها. اوه ليزر تاني بس ارضي هذا ابن. بس في كاميرات هون، اوعك تشوفوا في كاميرات. ليك هنيك بالزاوية. روح الحيط الحيط مشان الكاميرا يا جوج. يلا وراكي وراكي انا. اوه الشرطة ورانا الشرطة ورانا الشرطة ورانا، هربي هربي. انا هربت بسرعة جوج. الحمد لله الحمد لله ما شافتنا. يلا جاي. شو في هون؟ مصيبة هون. يلا جواد في مصيبة هون، دير بالك دير بالك يا جوجي. اجيت اجيت اجيت. اوه جوجي هيك كاميرا ثانية. لا تقولها. واي ايه والله في كاميرا. نزلت من تحتها. wow مرقت. تعال يلا يلا وراكي وراكي وراكي. انتبه هدول عم يتحركوا. اوه لا. oh my God جواد هي كثير صعبة، جواد هي كثير صعبة. استنى لك ليكي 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 بدون ما اشوف بدون. اوبا استنى جوج. oh my God كفو رمروم كفو كفو كفو. Oh my God. اخر وحدة. يا حرام. جوجي يلا يلا. اول وحده، الثانية، الثالثة، كفو، الثالثة مرقتها بتشجيعنا جوجي وصل، برافو. اوه هدول الجوهرات. افتحي افتحي. شو ما بيفتح، بدنا نروح من هون. من هون ننزل على المجاري. لا ريما الحل. وقعتي فوقي يا ريما. جوج هون الموضوع صعب شكله. في جثث، عم في حدا جاي يسرق هذا ومقتول هون، ومقتول هون. مرقتها. oh my God، في لافا. جوج هذا المتحف كارثي، عم يقتل عالم، عم يدمر بشر، شكله عرفانين انه في عالم بتفوت تسرق، فعاملين لهم افخاخ تحت لافا وما لافا. 1 hour later. انت خلصت؟ ريما مو من هون الطريق. وين الطريق؟ ريما من هون. من هون. استنى استنى، جاي جاي. ريما في الشلة ما بتعرفي تسرقي؟ لك لا لا بعرف، شو ما بعرف، بعرف لا يا بيك. ما بتعرفي شيء. okay استنى بحي نوبة نوبة بالسرعة. لك بحي. يلا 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 يلا. اوعك يا جوجي. كنت حوقها. جوجي بنموت هلا، بتروح الجوهرة علينا. في حجر مسمم، اوعي تدعسي عليه. هذا الأحمر صح؟ ايه. يلا رمروم، هي هي يلا يلا. nice. هي اوه هذا حجر مسمم. انتبه جوجي. A few inches later. wow مرقتها مرقتها. جوجي وينك؟ جوجي جوجي اختفى. لا جواد وينك؟ لتكون متت باللافا. جواد راح، جواد رح اسرق المهمة لحالي يا جماعة. اختفى جواد. oh my God شو هون؟ جواد وينك؟ مسكتني الشرطة. مسكتك الشرطة؟ عم تمزح. وين مسكتك؟ oh my God وين مسكتك؟ بس قلي. الكاميرا مسكتني الشرطة. لا خلوني بس. لا جواد لا. على السلامة. يلا شوف شوف عمتك ام الريم شو بتساوي. ممتازة قدرت امرق. كفو كفو. مرقت. قولوا لي اني وصلت للجوهرة. لا لسه الطريق قدامي يا جوج. عندي جوج انا عرفت هذا الطريق. جوج انا عرفت هذا الطريق، هذا ابشع طريق بالعالم. هذا اذا غلط اي حدا انا بنهرس. اوه مرقت الحمد لله يا ربي. wow جواد ليك وين وصلت؟ منطقة فيها كلياتها ليزر، وعلى الاغلب انا قربت من الجوهرة. ريما انا هربت من الشرطة، ريما هربت من الشرطة، ريما ريما هربت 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 هربت. عم تمزح. تعال بسرعة لكان نسرق الجوهرة سوا. بسرعة بسرعة بسرعة، عم بركض اركض اركض اركض. في وراي سيارات شرطة. نار نار نار، بسرعة يا رمروم بسرعة يا رمروم. جواد انا بمنطقة فيها مربعات ليزر وطالعة لفوق، شكلي طالعة لعند الجوهرة. oh my God جوج يلا هربت. برافو ضيعتهم ضيعتهم ضيعتهم. جواد بسرعة أنا ناطرتك على السريع. 2 hours later. بدي أمرق جوجي. اوه ريما كله كاميرات قدامي يا ريما. كاميرات؟ كاميرات. اوه أنا بغرفة المراقبة. عم تمزح. أنا شايفك من الكاميرات ريما. عم تمزح. طب حاول مرقني هاي المرحلة، طفي هدول إذا في عندك جنبك زرار أو شي شغلة حاول طفيهم. يلا ححاول ححاول. مرقت. نار. كفو رمروم كفو. I feel like the floor is little loose here. This is our مدري شو. اوه شو صار؟ اوه وين نزلت؟ جوج انا نزلت على مكان مو معروف شو هو. Oh my god. Oh my god. Checkpoint. okay. ريما في كاميرا فوقك. wow that's fun already strong. شو؟ oh my God جواد في مرحلة كثير صعبة. نطة نطة يا رمروم، انت قد رمرومي، رمرومي قد رمرومي حمارة. وغبي. انا جيت يا ريما. واخيرا. واخيرا. ليك جواد هاي المرحلة كثير صعبة، تعال. ليك ريما هلا في مرحلة، في كاميرتين قدام، في كاميرتين قدام قتلتهم. شفت برافو جوجي، جوجي يا جماعة اشتركوا بقناة جواد، بتلاقوها اسفل بالوصف، على طول عم يساعدنا، على طول عم يساعدنا. لازم نسرق هاي الجوهرة يا جوجي، وانا ما عم بقدر امرق هاي المرحلة. wow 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 جواد مرقتها. واخيرا رح موت، رح بيض يا جماعة، رح بيض. يلا يلا مرقتها. نار مرقتها. تعال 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 تعال، ليكوا ال skin تبعي يا جماعة، وحياة الله بيرعب. جواد حلو، تعال كيف بدنا نمرق هاي الشيء؟ هوب. جواد. wow مرقتها. نار. oh my God ما مرقتها، اللي وراها ما مرقتها. ماشي معلش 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 معلش، انا فهمانة، انا ذكية. oh my God انا حمارة. نار. wow مرقت. شلون؟ جواد؟ وقفت لك اياها هيك، وقفت لي اياها هيك قبلك، شو صار فيك؟ بس منيح يلا كنت اخر checkpoint. يلا هوب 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 هوب، وانا من اول وحده هوب هوب فرطت. استنى استنى استنى، شوفي لا تقولها. مرقت. شوفي الكهرباء القرنة كلها اسلاك كهرباء. لا لازم ننط على الكهرباء نفسها. جوجي انا رح وصل. جوجي انا وصلت. يلا يلا يلا، شاطر شاطر شاطر، تعال. عندنا نفق بدنا ننزل فيه. وصلنا للجوهرة. وصلنا للجوهرة؟ وين الجوهرة اللي لازم نسرقها؟ بسرعة، أي وحدة. في طواق هون، هون في طواق. هاي الجوهرات. هي هي بدنا وحدة منهم. ليكا الكبيرة، الكبيرة جواد، ليكا. يلا يلا، كيف بدنا نسرقها؟ كيف؟ شو بدنا ناخذها؟ دقيقة لنشوف نشوفي. exit. اوه طلعت الجوهرة اللي كنت عم ارجيكم اياها، الخضرة اللي عم ننط جنبها انا وجواد، طلعت هي هي، بس نحن لازم نحملهم بقلب هدول السيارات. عرفتوا؟ شو صار؟ oh my God شو صار؟ هربت انا؟ انا فتت حملت كم جوهرة بالسيارة. كأني صرت بغير مكان، جوج. وين؟ انا كأني صرت بسوبر ماركت. اوه جوجي؟ اوه وينك انت؟ اللعبة صح؟ شو؟ شو صار؟ اوه ها؟ ها؟ وين جوهرتي يا حرامية يا نصابين؟ أنا خلصت المراحل كلها، جوهرتي وينها؟ ما بصير، وين أخذت الجوهرة منها؟ بيتهم، جواد سرقونا الجواهر. جواهر لا لعبة شو حرامية، نحن وصلنا لآخر مرحلة وما في جواهر، طلع فاشوش. والله زعلتي، كان بدي آخذ الجوهرة هيك. يا حرام. طيب ماشي يا جماعة، هيك بنكون وصلنا معكم لنهاية فيديو اليوم، طلع فاشوش وبس. مرقنا الليزرات وجواد عطل كاميرات وما خلى شيء ما عمله، آخر شيء فاشوش. تخيل يا جوجو. مو معقول يعني. عن جد حرامية. هيك بيسرقونا. حطوا dislike، لا لا حطوا like، بمزح، حطوا like، اشتركوا بالقناة، بتمنى تكونوا استمتعتوا. قناة جواد أسفل بالوصف، بشوفكم بالفيديو الجاي، bye.